السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم احلى متابعين؟ ان شاء الله تكونوا بخير. تعالوا اقول لكم على تجربتي مع الفسيخ. طبعا في فيديوهات كتير قوي قوي ناس بتعمل فسيخ وتقول لكم على طريقة، وكل واحد له طريقة شكل. انا بقى هقول لكم انا جربت، فهقول لكم بقى التجربة نجحت ولا لا، وهقول لكم انا عملت ايه بالظبط، وهقول لكم يعني كل حاجة يعني ان شاء الله. اول حاجة اتمنى تشتركوا في قناتي، طبعا دي اول مرة اطلبها بصراحة في فيديو. اتمنى تشتركوا في قناتي، اتمنى تعملوا لي لايك. قناتي للروتينات، ولكن اما بعمل اكله او بعمل بصراحه يعني اي وصفه او اي حاجه بتبقى حلوه معايا، ببقى حابه ان انا افيدكم بيها عشان تعملوها. اول حاجه انا جايبه هنا الفسيخ، جوزي بقاله 8 سنين نفسه ان احنا نعمله، يعني هو حتى واقف يعمله معايا. احنا بنحب الفسيخ جدا. انا اكلته من اماكن كتير جدا على فكره وكده، ولكن بصراحه من اماكن مشهوره ومن احسن الناس اللي بتعمله، ولكن بصراحه ما اكلتوش زي ما باكله من حماتي. فهي الطريقه دي اللي هي بتتعمل الطريقه الاصليه الاساسيه، مفيش فيها اي افتكاسات خالص، هو سمك وملح بس. ده الطريقه اللي بتتعمل في كل المحلات. في يعني الفيديوهات اللي بتيجي على النت، في ناس كتير بتعمل فسيخ، ولكن هما كل واحد بيبقى ايه عايز يعمل تكه يعني عشان يبقى الفيديو بتاعه مميز. ولكن لا، انا ما بحبش كده بصراحه. انا بجيب الحاجه من بره عجباني فاعمله زي ما هو بيعجبني، مش محتاجه ان انا افتكس بصراحه اي حاجه. في حاجات معينه الواحد بيفتكس فيها وفي حاجات لا، ما ينفعش. اول حاجه في السمكتين دول هما كانوا كيلو وربع. السمك الكبير غير السمك الصغير. السمك الصغير بياخد حوالي 7 ايام او ممكن اقل. السمك الكبير بيقعد حوالي مثلا 12 يوم، من 10 ل 12 يوم. تمام، دي تجربتي انا يعني عامه. فاحنا جبنا السمكتين دول. اول حاجه انا غسلتهم كويس جدا في الخياشيم. ولما تيجي تغسلي السمكه بلاش يعني تخلي بق السمكه لفوق وتفتحي بقها وتحطي جواها ميه عشان الميه ما تسرسبش لجوه. لا، خلي السمكه دايما دايما واقفه، ويعني دايما بقها لتحت وماشي. فهنا انا بقى غسلت السمكه كويس جدا وصفيتها كويس جدا. اهم حاجه برضو ما يجيش دبانه على السمكه، لان لو جه عليها دبان هتدود. تمام. وبتسيبي السمك بعد ما بتغسليه بتنشفيه بمنديل او باي حاجه، وما تنشفوش عادي في المحلات، ما بنشفوش طبعا، مش فاضيين للكلام ده. وبتفضلي بقى سايباه واقف على بقه على قد ما تقدري، خليه واقف على بقه تحت عشان يعني يصفي كل حاجه في يعني اي حاجه منه، تصفي دم ميه وكده. وتسيبيه 4 ساعات 5 ساعات، ممكن تعمليه بالليل تسيبيه لغايه الصبح وكده. انا سبته هنا حوالي 4 ساعات يعني، وكان الجو حر اصلا وكان نشف كويس وانا نشفته وفسخته بقى. ماشي. وبعدين بقى بتجيبيه تحطي ملح خشن، في ملح بيتجمع من المحلات اسمه ملح الفسيخ، ب5 جنيه بيجيب لك حبه كتار يعني. بتحطي بقى في خياشيم، وبتحطي من تحت كده حبه تحته وحبه فوقه. بس في حاجه انا حطيت في خياشيم وفوق وتحت كده، بس في حاجه انا قعدته 12 يوم. بصراحه لما قعد 12 يوم وانا حاطه الملح ده هو احدق. فدي كانت اول تجربه طبعا، فحبيت اقول لكم هو طلع الفسيخ بصراحه تحفه يعني. هو طلع طعمه جميل جدا وحلو جدا، حتى ريحته كانت جميله، ملوش اي ريحه وحشه او كده حتى ما فتحته، عشان سيبته استوى براحته خالص. الناس بتقول لك 4 ايام و5 ايام، لا الكلام ده في الفسيخ الصغير. انا سمعت ناس بتقول كده وكنت هفتحه فعلا، بس حماتي كانت جايبه نفس السمك وكانت مفسخاه واحنا حبينا نجرب. هي فتحته على 7 ايام، كان لسه ما استواش قوي. آه، احنا سمعنا يعني ان الناس اللي بتقول لا ما بيقعدش كل الفتره دي، فقلنا نجرب، فلا ما كانش استوى قوي. فانا لما لقيتها فتحته وحسيت انه لا محتاج يقعد شويه، سبته بصراحه. سبته 12 يوم كان استوى حلو قوي وكان كده تمام قوي. بس هو احدق شويه، لان هو السمك الكبير لازم يطول في الفسيخ، عشان هو طول عند في التحديق عندي احدق. فالمفروض طالما سمكه كبيره هتطول، اقلل الملح في الخياشيم قوي او ممكن ما احطش. بس انا لو جيت اعمل بصراحه هحط، بس هحط قليل قوي يعني، اللي هو يعني 3 4 ملحات كده من هنا وتلات اربع ملحات من هنا، يعني اعدهم كده. تمام. بعدين بقى جبت السمك. صحيح بتيجي عند الديل تحت بتقومي كسراه. فانا برضو كنت شفت فيديو بيقول دلكي السمكية خالص وقعدي دلكي في ظهرها. دلكت السمكية في ظهرها، بس بصراحة ما عجبتنيش. حسيت لما انا فتحتها لقيتها نزلت كل السمانة اللي فيها او كل الدهون اللي فيها. هي ممكن تدلكيها بس مش قوي يعني، تدليكة كده او اتنين بين كل يعني تدليكة والتانية مثلا. تسيبي كده يعني على مثلا على ظهر السمكية، تقسميه 3 كده، وعند كل جزء تدلكي حته صغيره. ممكن ما تدلكيش لو عايزه تدلكيها براحتك برضو. وجيت عند الديل من تحت كسرته كده شويه عشان شفت واحد بتاع فسيخ برضو بيقول كده. عشان بس العظمه ما تتكسر يعني السمكيه تستوي معاكي حلو. وقفلته كويس جدا ولفيته بستريتش، كل مش محتاج طبعا لف استريتش والكلام ده. جوزي قعد يقول لي كل ده مش مستاهله، فانا قلت له عشان دي اول تجربه يعني نبقى احنا في المضمون. لفيته كويس وقفلته كويس ولفيته بستريتش. وبعدين حطيناه في علبه مغلقه وحطيته في الميكرويف وسبته بقى حوالي 12 يوم زي ما قلت لكم. وبعدها فتحت عليه.
لقيته منزل الميه بتاعته كده، احنا كنا بنفتح عليه لقيته منزل الميه بتاعته كلها. بس لما فتحت عليه يعني اللي عجبني انه ملوش ريحه خالص، فلما سالت قالوا لي هو عشان استوى براحته خالص ومش مطلعاه قبل ميعاده يعني، او لسه ما كملش سوا، فعشان كده الريحه بتاعته كانت حلوه جدا يعني. حتى وانا بفتحه كنت بشم دايما روايح يعني، كنت دايما لما الاقي حد عامل فسيخ ببقى شامه ريحه وحشه هو بيفتحه، لا ده بامانه كانت ريحته جميله. بس كان حدقش يعني سنه يعني، بتهيألي لو كنت فتحت قبل كده بيوم كان هيبقى هو كده تمام. بس كان طعمه جميل جدا، كان لحمه رود قوي، كان احمر، كان بصراحه والله ما شاء الله ولا كلمه. بس كانت المشكله في الملح، هي اول مره طبعا لازم بتصدف حاجه. بس احنا اتبسطنا قوي انه وصل للمرحله دي يعني. فهنا كنا فتحنا عليه. هو كان جوزي اتبسط قوي برضو بالنتيجه، لان احنا كنا جايبينهم بمبلغ يعني. فكنا خايفين طبعا انه يبوظ. وبكده كان الفسيخ يعني خلاص استوى. فبصيت في الخياشيم بتاعته، بتبصي في الخياشيم بتاعته لو هي لسه فيها دم هو كده مستواش. هي كانت استوت خالص وكانت الخياشيم بتاعتها حلوه. فتحته بقى وكان بصراحه بطنه نظيفه يعني، هو كان نظيف، كان اصلا حلو. وفي حاجه تانية، الفسيخ لما تيجي تجيبي في حاجه اسمها طبار وفي حاجه اسمها بوري. هاتي البوري الاصلي. احنا جربنا الاتنين، بس بصراحه البوري الاصلي اللي هو بيبقى راسه كبيره شويه كده ده، ما بتبقاش طويله يعني، تحسيها كبيره وايه عريضه مش طويله. بصراحه ده حلو جدا. انما الطبار اللي راسه طويله بيبقى حلو بس مش زي الاصلي، مش زي البوري الاصلي يعني، حتى البوري الاصلي بيبقى اغلى. ماشي. وهنا شايفين هو لما انا دلكته هو لحمه طالع تحفه يعني، ما شاء الله والله العظيم بجد. بس لما دلكته زي ما قلت لكم بدات ادلك في ظهره زي ما انا كنت شفت حد عمل كده. حسيته ان هو لما انا فتحته نزل السمنه اللي فيه. بس احنا كنا فتحنا واحده كلناها جربناها، والتانية كنت سبتها في التلاجة حوالي يومين كده. لما جينا ما كانش فيه السمنه دي. فكده الفيديو كان خلص، واتمنى منكم اللايك والاشتراك، وشكرا والسلام عليكم.